عليهم نبينا وأوردهم حوض نبينا واسقهم شربة هنيئة لا يظمأ بعدها أبدا. اللهم اسقهم من يد نبينا واشملهم بشفاعة حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا رب نسألك الدعاء، يا رب نسألك الإجابة، فمنا الدعاء ومنك الإجابة. نسألك يا ربنا أن تغفر لهم وترحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم وعافيهم واعف عنهم. اللهم ارحمهم. اللهم شفع فيهم الصيام وشفع فيهم القرآن وشفع فيهم نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم ولجميع موتى المسلمين. آمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم وزد وبارك على أشرف الخلق سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. This side of Khanakaba, this wall of وعلى Khanakaba. آل What is سيدنا it محمد. called? No, you don't know. This is the Yaman. This side is called Yaman. Yaman. This side I don't know. Yaman. This side I don't know. إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. نسألك يا ربنا أن ترجعنا مغفورين مأجورين ذنب مغفور وعمرة مقبولة وسعي مشكور. نسألك يا ربنا نسألك يا ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا محمد جت كده انت اللي احنا بنتجوز. الله بالله من الله كله خليك على اليمين. الله أكبر. بسم الله. الله أكبر. بسم الله. الحمد لله. قام إبراهيم هم بالناس على الطاوله كانوا بيجيبوا لنا ورا بقى.
down again. الله يوم العرض. اللهم استرنا فوق الأرض. أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. نسألك يا كريم، نسألك يا عظيم، نسألك يا عفو، نسألك يا غفور أن نكون منهم، ممن غفرت لهم وممن رحمتهم وممن أعتقت رقابهم من النار. يا رب اعتق رقاب آبائنا وأمهاتنا وأولادنا وزوجاتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وكل من له حق علينا وأصحابنا وجيراننا وكل من له حق علينا. نسألك يا ربنا أن نكون ممن عفوت عنهم وغفرت لهم وأعتقت رقابهم من النار. نسألك يا ربنا علما نافعا وقلبا خاشعا وجسدا على البلاء صابرا وشفاء من كل داء. اللهم شفاء من كل داء، اللهم شفاء من كل داء. نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا وشفاء من كل داء. يا رب شفاء من كل داء. بسم الله، بسم الله والله أكبر والله أكبر والحمد لله، والحمد لله الحمد لله، الحمد لله الحمد لله، الحمد لله الحمد لله. الحمد لله. احنا ماشيين بقى بعد اذنكم. السلام عليكم وربنا يتقبل منا ومنكم يا رب يتقبل منا ومنكم. إلهي الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العظيم. العلي العظيم. والصلاة والسلام والسلام على رسول الله، يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أدلني تحت الظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك ولا باقية إلا وجهك أسقني من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة مريئة لا أدمع بعدها أبدا. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأعوذ بك من شر ما استعاذك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك الجنة ونعيمها وما يقربنا إليها من قول أو فعل أو عمل.
اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك الجنة ونعيمها وما يقربنا إليها من قول أو فعل أو عمل وما يقربنا إليها من قول أو فعل أو عمل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الله أكبر بسم الله الله أكبر ولله الحمد.